أوقات الأمل بيشبه بنت صغيرة ضايعة بالمفارق، ضايعة على أي باب تدق وأي طريق تاخد. هيك الأمل بضل يكزدر، عم بجرب يلاقي حدا. الشي الأكيد إنه رح يضل موجود بهول الطرقات. بيجي وقت يتعب، بس أكيد ما بحياته بيختفي.